اذا حكيت مو بقلبك ترى ما اطلعك. صور عمر. لا عوفني عوفني عوفني، لا اسلم عليه، ما اسلم عليك الا انا اتصور. احكي سوالف اللي بقلبك. عادي. ايه. بس اسال سؤال واحد. ايه شنو هذا السؤال؟ المالكي حضرة جنابه. إيه؟ ليش قال استقال، قال له قوم يا مدير خطوط جوية العراق. نعم لا شو المشكلة؟ ما ادري. انا افهم. اي انت تفهم؟ اي نعم. شنو الموضوع؟ الموضوع فلاح سوداني. اي حضرة جناب الكشيف. اي راح من هناك المحاض. انت لا تغلط، عيب، انا ما اقدر اطلع الغلط كله. انت تغلط. هسه عادي. مو عيب الغلط بالتلفزيون. لا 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 نعم. قال له بس هي كلها صوج يعني برزان. وين رجعنا؟ وين احنا؟ هو غير، هو هم مشارك بالعملية السياسية. هذاك يريد التجارة له، اخذ التجارة من فلاح السوداني. ايوه. المهم. لا دقيقة. إيه؟ احنا اول كلام مالته فلاح السوداني. إيه؟ لما يا بتصل مدحت المحمود رئيس المجلس القضاء الاعلى، قال لي يا مدير الخطوط الجوية العراقية يا برجع حضر الجناب هذا يمكن صار 10 دقائق يا برجعه، وطقوه جامعه وجا المالك حضر جنابه طقوا له بيبسي. اي عادي. عطينا راح يلا والله خبطوني. اسكت يا شامت شعب وشحتناك، اسكت يا شامت شعب وشحتناك، اسكت يا شامت شعب وشحتناك، اسكت يا شامت شاد يعني الشد. اسكت يا شامت شلب وشحتناك، اسكت يا شامت شلب وشحتناك، اسكت يا شامت شحتناك. اريد لا تشدن بعدا وغاتا. غاتا. الله الله الله. بس لحد لا حد يمسك. اريدا بعد يا الشابت وساحا. وساحا. كلك طلي المالكي وشاحا. وشاحا. ومن جيت القرن كله وشاحا. وشاحا. لا عدتنا لا نفط ولا غازا يا شاحا. شاحا. لا دهن ولا غازا وشاحا. وشاحا. لا التويل الاسرائيلي يا شاحا. هي هاي المالكي، هي هاي العادلية المالكي. خرب دينك على مود الكرسي وشاحن. لا نفطن لا نفطن قطعت علينا حصة وشاحن. لا ضالين بأصل الكلب وشاحن. صدام كان مولدنا الدهن وشاحن. لعل انت شنو نغيرك منهم وشاحن. اصبع يا الكلب عضنا، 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 اصبع يا الكلب. لا خاطر نشوف شعبه شلون واعي مو غلط. يا المالك اسمع واقول لك، يا المالكي كافي هاي معود هسه يقول السكرة ديال الظاهرون.